المهم، كما قريتي في العنوان، في الفيديو هذا غادي نعطيك شنو هما الثمن ديال الموطر الصغار اللي تقدر تبدا بهم في المغرب. هو شوف، ما كاينش شي موطار في العالم كله ما بداش بموطر صغار، مادام انك اذا كنتي ريسكيتي في حياتك وصافي. عندنا سيدي اول موتور اللي هو سيماتي بوك GT، الثمن ديالو كيدير هاد الموتور هذا 15000 درهم بحال هكاك، 14000 درهم المهم minimum، على حسب خونا اللي شريتي عنده، على حسب النقاوه. انت اصلا ما عندك ما دير بيه، انت غدوز بيه شحال؟ 6 شهور، عام، تحيدو. علاش تقلب على النقاوه؟ صافي، دوز بيه واحد 6 شهور ولا عام وانت غطلع موتور كبير. يعني هذا الموتور هذا بالضبط ولا اي موتور صغير خصك دوز بيه غير واحد ال période ومورا غادي تحيد. دوز الموتور الثاني اللي هو سيماتي مونستر، الثمن ديال هذا الموتور هذاك minimum ما بين 13000 درهم، 14000 درهم، 15000 درهم. المهم غتجبر ما بين هاد الاثمنه هادو على حسب عاوتاني النقاوه. الموتور الثالث اللي عندنا هو هذا الموتور هذا، vraiment غالي شويه، ما كنصحش اي واحد يبدا به، ماشي من ناحية زعما الماكينة ولا شي حاجه، من ناحية الثمن. انت عارف، انت موتور صغير دوز به واحد الوقيته مرا غتحيدو. المهم هذا الموتور هذا اللي هو الياماها MT 125، الثمن ديالو كيدير ما بين 66 6 المليون فرانك. زادوا فيه بالرجول هذا الموتور هذا على الثمن بزاف، 6 المليون what. انا ندير، المهم انا قلت لك واش ديروا ديروا، واش ديروا شغلك هذا. المهم النصيحة ديالي بان انت عارف موتور صغير ما يبقاش عندك ديما، اللي باغي يبقى معاه ديما. اذا كيعجبك خويا هاد ال MT هذا، بغيتي تبقى معاه ديما، صافي شري. شحال ندير لك انا؟ شريه، انت باغي شريه. والموتور الرابع اللي عندنا اللي هو زونتيس 155. هذا الموتور هذا بالثمن ديالو كيدير غالي شويه، ماشي بزاف، المهم ما وصلش لل MT 125، هذا كيدير 42000 درهم، 42000 درهم. هذا الموتور هذا انا بيديه صراحة ما عرفتش واش off-road، ما عرفتش واش الطريق. المهم KTM Duke، الثمن ديالو كيبدا من بين 56. vraiment هذا الموتور هذا يقدر يبدا به واحد بادي موتور، يقدر يبدا به واحد عاد واحد déjà كان بادي موتور، ولا واحد عاد بادي موتور يقدر يبدا به، حيت موتور 300 في المكان وزوين صراحة من ناحية ال off-road، من ناحية داك المنظر ديالو زوين. المهم الا ما عرفتش شنو off-road، off-road هي الموتور اللي كتشوف جبوله وفرم عليه وكيطلق داك الشيء ديالو، داك التخربع، طلع هبط في الجبل صافي. ما عرفتش فين وصلنا، واش الرابع ولا الخامس ولا السادس. المهم الموتور اللي موراه اللي هو الفورش نيك 300 R. هذا الموتور هذا زوين زوين، انا حبيته بالضبط. انا هذا الموتور هذا كيعجبني، هذا فيه واحد الحلاوة في الشكل، واخا غالي شوية في الثمن. ولكن المهم الثمن ديالو 45000 درهم، 4 مليون، 4 مليون ونص، 4 مليون فاصلة 6 وجديده. الموتور اللي موراه اللي هو الفوش 300 R. هذا الموتور هذا ما تعرفوا، تشوفوا واحد ما كيفهمش في الموتور يشوف موتور يقول sportif، هو هذا sportif، ولكن غادي يقول واش هذا الموتور هذا واش اشوفه، يقول هذا vraiment موتور كبير في الماكينه، حيت الهيكل ديالو ديال الموتور الكبار في الماكينة ماشي ديال الصغار. هو عنده 300 سي سي ولكن كيبان 600، كيبان 1000، فهمتي؟ يعني على حسب. المهم الشكل ديالو زوين وكبير، الثمن ديالو كيبدا ما بين 47000 درهم. ما كنتش كنتوقع صراحة على الثمن هذا، حيت كنقول هذا يقدر يكون كثر، حيت الشكل ديالو فاش شفتو اول مرة قلت هذا ماشي 300 في المكان. قلبت عليه بزاف ديال الناس، سقسيت، عاد عرفتو بانه 300 في المكان. وفايت سايكو، انا نوريك تصورتو. الموتور اللي موراه اللي هو فوش TS. الفوش هذا بالذات الثمن ديالو 48000 درهم في المغرب. المهم اي فوش باغي تبدا به صغير غتجبر الثمن ديالو ما بين 30000 درهم، 50000 درهم. موتور اللي موراه تقريبا كيشبه البيني، اللي المهم راه كاع les moteurs في المغرب اللي كنعرف اني راه كاملين بداو هذا الموتور هذا اللي هو السيمانة سيمانة ستي. هذا الثمن ديالو كيبدا ما بين 32000 درهم، 30000 درهم. المهم الثمن ديالو رخيص، ما يفوتش 38000 درهم. اخر موتور عندنا اللي هو الفوش AC، الثمن ديالو كيبدا من 49000 درهم. صافي، كانوا هادو هما الموتور. بغيتي تخرج دابا خرج من الفيديو، ما بغيتيش كمل معايا، نعطيك جوج نصائح على الموتور وصافي. عندك اسيدي بلان خصو يبدا بموتور صغير، vraiment ماشي خصو يبدا، vraiment خصو يبدا بموتور صغير. راه خصك تبدا بموتور صغير، حيت هاد تنقز موتور كبير غتسبب راسك بزاف الحوادث. وتخيل انت عمرك سقتي موتور، تسوق موتور فيه 600 في الماكينه، على الاقل بدا 300، عاد 300 وموراها 300، يعني ما غاتجيكش ديك، حيت في ديك النبرة ديك l'accélérateur اللي غتكسيري نتايا، اللي غتكسيري ب 300 ماشي اللي غتكسيري ب 1000 ولا ب 600، فهمتي؟ هذيك l'accélérateur كسيريتي بموتور 1000 عاد كتكسيري واحد شويه، مشى، فهمتي؟ ما عندك مشى، تجي بغيت تشد ال frein ما عجبرش فين هو ال frein اصلا، حيت انت ما حافظش المواطر، بلايص ديال المواطر ما حافظهمش. اش تقول لك؟ بدا بموتور صغير. شحال قد كتبدا بموتور صغير؟ شحال؟ 6 شهور، 7 شهور، عام كاع. صافي، حد ديك 6 شهور، عام، راه غتحيدوها، تطلع الموتور كبار. صافي، هنا يكون الفيديو سالا وما تنساش. ما تنساش ديما قبل ما تركب في الموتور، قبل ما تشري الموتور، شري ال protège ديالو هو الاول. قبل ما تركب في الموتور لبس حوايج الموتور. علاش؟ حيت شحال من حاجة كتوقع، شحال من حاجة كتوقع، كيجيو ما كيسبوش فيك نتايا، كيسبوها في الموتور. يجي يقول لك نتوما صحاب الماطر كطيروا، نتوما صحاب الماطر كديروا، نتوما صحاب الماطر خايبين. راه ماشي حنا اخويا، راه الناس اللي كيركبوا في داك الموتور ما كيعرفوش كيفاش يديروا ليه، ما كيعرفش انه خصو يلبس حوايج وخصو يلبس ال protège. المهم ملي نقول لك انا حوايج، راه كنهضر على الحوايج الموتور. خصو يلبس ال protège الموتور، خصو يلبس ال casque، خصو يلبس الليغاج، واخا ماشي اللي الموتور ولكن خصو يلبس الليغاج وصافي. يكون فيديو سهل، صافي سالا الفيديو. شنو بغيتي؟ شي حاجة اخرى؟ المهم bikers marocains، adios.